السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في أول حلقة من أساسيات التصوير السينمائي. عندي بزاف وانا نوجد في هذه لاسيري، واليوم جاء الوقت باش نشاركها معاكم. إذا أنت مهتم في هذا المجال ما تنساش تابوني وتاكتيفي لي نوتيفيكاسيون باش تلحقك الحلقة اللي راهي جاية. في هذه الحلقة راح نجاوب على سؤال بزاف الغاشي تسقسيه، واللي هو واش من الكاميرا اللي نقدر نبدا بها نصور الفيديو. ديروا في بالكم مليح باللي في التصوير تاع الفيديو ماشي كيما لا فوتوغرافي، راهو كاين معدات واحده اخرى تسحقها من غير الكاميرا. دونك في هذه الحلقه راح نهضر على الكاميرات، راح نهضر على واش يلزم في الكاميرا باش تصور بها فيديو مليح، وراح نهضر على معدات واحده اخرى ثانيك اللي تسحقها باش تصور. دونك ابقاو معايا. انترو. دونك باش تبدا تخدم الفيديو لازمت لك كاميرا هذه باينه، بصح واش من الكاميرا تسحقها. لي كاميرا سون كلاسيفي بار لي كابتور، كيما لي بي سي باغ اكزومبل نقولوا فيهم بروسيسور اي 5 و اي 7. لي كاميرا فيهم دي كابتور، قد ما يكون الكابتور كبير قد ما يدخل بزاف الضوء قد ما مليحه. دونك كاين 4 غران تيب دو كاميرا. لو بريمير تيب سي لي كاميرا اللي تلقاهم في التليفون. هذوما لي كاميرا جايين بورتابل، جايين صغار وفيهم كابتور صغير هكايا، اذا عندهم كاليتي زعما بليز او موان مليحه، والعفسه اللي ماشي مليحه في لي بورتابل سكو ما فيهمش زوبجيكتيف. دونك ما تقدرش تزومي، ومام اذا تزومي صرا زوم الكترونيك، دونك قد ما تزومي قد ما تنقص لا كاليتي. وثانيك البورتابل ما يقدرش يصور مليح في الليل ولا في الظلمه ولا في كاش صاله هكايا. اون فوا تبدا تصور بالبورتابل تريماركي باللي كاين واحد التخنتيش هكايا شغل يعيطوا له النويز. هذاك من بعد نكسبليكيوه في الدروس القادمه ان شاء الله. لو دوزيام تيب دو كاميرا سي لي كاميرا كومباكت بوينت اند شوت، تلقاهم يتباعوا في لي ماغازان تاع الالكتروميناجي. سون جينيرالمون دي كاميرا صغار هكايا قد يدك، تقدر ديرهم في مكتوبك ومليح زعما باش تصور بهم لي فلوغ، ولا زعما كي تكون عندك باغ اكزومبل انيفرسير بور لا فامي ولا. هذوما لي كاميرا فيهم كابتور مايكرو فور ثيرد وفيهم ثانيك اوبجيكتيف، بصح هذاك الاوبجيكتيف ما تقدرش تنحيه. هذاك الاوبجيكتيف اللي يجي معاهم شغل كي تطفى الكاميرا ينطوى ويتسكر، وهذا ما كان ما تقدرش زعما تبدلو، زعما تحب تزيد اوبجيكتيف تبدلها دير لها اوبجيكتيف خير منه ولا ما تقدرش. دونك على بها الناس يحبوا يشريو لو تروازيام تيب دو كاميرا اللي نهضر عليه، واللي هما الدي اس ال ار والميرورليس. كيما اللي نصور بها دوكا عندي انا دي اس ال ار. في الدي اس ال ار هذوما كاين دي دو تيب دو كابتور، كاين لو كابتور هاف فريم اللي يعيطولو ا بي اس سي، وكاين الكابتور فول فريم اللي جاي فيه 35 ملم. بون بكري كي كانوا يصوروا الافلام كانوا يصوروا بسوبر 8 يعيطولو 8 ملم، وكاين 16 ملم، والكبير كامل هو 35 ملم. وكي جات لا فوتوغرافي ديجيتال قعدوا في هذا الفورما، والفول فريم ولا يعتبر هو اكبر زعما كابتور. خلينا نعاودوا نوليو للدي اس ال ار. الدي اس ال ار هذوما علاش الناس تحب تشريهم بزاف؟ بريميرمون باسكو شغل السعر تاعهم رخيص، جايين في متناول الجميع، يقدر زعما نيمبورت كال واحد هكا يحب يدخل في لا فوتوغرافي يدخل ليها فاسيلمون. عندهم عفسه مليحه واحده اخرى ثانيك سكو في لي زوبجيكتيف تاعهم يتبدلوا، دونك تقدر تشريها ومن بعد كي يجيوك يزيدوا يجيوك دراهم تشري اوبجيكتيف زعما خير من الاوبجيكتيف اللي عندك اكسيتيرا. حاجه اخرى مليحه في هذو الكاميرا سكو فيهم شغل ميزات زعما بروفيسيونيل اللي تسهل لك التصوير. باغ اكزومبل الاعدادات تاعها لي سيتينغز اكسيتيرا شغل تقدر تخلط في كلش، تقدر تكون عندك لا فوتو تاعك تخرج لك ولا لا فيديو تاعك تخرج لك كيما راك حاب انت اكزاكتومون. والكاليتي تاعهم يعني انا بور موا زعما ديسنت بالنسبه للبرايس نتاعهم، شحال يسواو اكسيتيرا للبري تاعهم. انا بالنسبه ليا كاين بزاف زعما دي اس ال ار اللي عندهم كاليتي يسمى هايله. نروحوا للكاتريام تيب تاع لي كاميرا اللي هو زعما اللي يستعملوه في الافلام، يعيطولهم سينما كاميراز. هذوما الكاميرات فيهم كابتور كبير واسمه يعيطولو ميديوم فورمات، وجايين سي دي كاميرا موديولر. جايه شغل كي تشريها تشري بواتي برك وفيه كابتور، هذا ما كان. من بعد لازمت لك تشري لها اوبجيكتيف وفوكس بولر يجي وحده، والليكرون يجي وحده يتمونطا اكسيتيرا.
هذوما لي كاميرا هما زعما لا ميور كاليتي اللي تقدر تجيبها في الفيديو. زعما كي تحب تخدم فيلم ولا سي لا ميور كاليتي اللي تقدر تجيبها زعما لحد الان. هذا وين وصل التكنولوجيا. بصح شنو عفسه اللي ماشي مليحه فيهم سوكو غاليين بزاف، زعما ماهمش في متناول زعما حتى واحد. لازم تكون عندك شركه باش تقدر تشريهم. يديروا واحد 100,000 دولار ولا ليكيفالون تاع 2 ملاير حنا عندنا. كي تكون عندك فيلم زعما تاع 6 مليون دو دولار وتصوروه بكاميرا تاع 100,000 دولار تجيك والو. صح كي تكون انت زعما انديفيدويل وتصور بهذه الكاميرا زعما تجيك غاليه بزاف. بون دوكا بعد ما هضرنا على لي تيب دو كاميرا راكم عارفين واش ابوبري واش من الكاميرا توالمكم. دوكا نجاوبوا على سؤال المشهور هذاك تاع واش من الكاميرا توالمني باش نبدا بها. بون تقدر تبدا بالتليفون زعما الا ماكش سير باللي الفوتوغرافي هذه تعجبك ولا زعما راك انتريسي راك كوريو برك راك حاب تتعلم اساسيات تقدر تبدا بالتليفون. بون التليفون لازم يكون زعما مليح ولازم يكون فيه مود برو. سما تقدر تخلط في الاعدادات نتاع الكاميرا لداخل، تخلط في الاي اس او، تخلط في الشاتر سبيد، تخلط في يكون عندك مانيوال فوكس اكسيتيرا. كما انا بديت بالتليفون. انا كي بديت نصور بديت بالتليفون. دوكا عندي جالاكسي اس 7 وزعما مازال لحد الان زعما كي نحب مكان له نبقى نجبد في الكاميرا تاعي ونبدل فيه لي زوبجيكتيف اكسترا. دي فوا كاين شي صوالح اللي نصورهم بالتليفون والكاليتي سما تخرج هايله. كي تبدا تصور بالبورطابل وتتاكد باللي سي بون الفوتوغرافي ولا الفيديوغرافي هذه عجباتك وراك حاب تكمل فيها، ثم تقدر تشري الماتيريال شغل اوفيريا ميزور. تشري بواتيي ومن بعد تشري اوبجيكتيف ومن بعد يخصك تريبود تشري تريبود اكسيتيرا. انا هكذا ننصحكم، ما ننصحكمش تشريو كلش على جهه. بصح بالنسبه للغاشي اللي زعما ديجا بداو في هذا الدومين وراهم حابين شغل واش من الكيت اللي يبداو بها زعما باش يبداو يخدموا بها زعما في البروفيسيونيل يبداو يخدموا بها. نعطيكم ليستا تاع صوالح اللي زعما انا شريتهم. زعما كي وصلت شريتهم وليت نقدر نخدم زعما الكليون كاش واحد. بون دوكا نبداو في اول حاجه لازم تشريها باش تبدا اللي هي البواتي او البودي. انا ننصحكم تشريو البودي وحده والاوبجيكتيف وحده ومن بعد نيكسبليكي علاش. بصح البودي هذا واش لازم يكون فيه زعما البواتي واش لازم يكون فيه مينيموم. لازم مينيموم يكون يصور فول اتش دي تسمى 180 بيكسل في 30 اف بي اس. لازم ثاني يكون فيه ميكروفون زعما لافيش وين تدير فيه الميكروفون. ولازم يكون فيه ليكرون بيفوطابل يسمى ليكرون هذاك اللي يخرج ويدور تقدر تعوجو كيما تحب زعما على حسب الا كان تحتك ديروا تطلعوا للفوق، اذا كان الكاميرا فوقك تهبطها لتحت. وفي هذه زعما تقدر تحوس في اليوتيوب تكتب زعما بيست تشيب كاميرا يخرجوا لك هكا لي زوبسيون وثم شوف لي زوبسيون على حساب تا واش يخرج عليك. بصح نقدر نعطيكم زعما 3 كاميرات اللي تحت ال5 ملايين وتقدروا تبداي بهم. كاينه نيكون دي 3300 كاميرا مليحه تصور فول اتش دي وفيها بزاف زعما فيتشرز. كاينه كاميرا كانون 600 دي اللي انا بديت بها. الكاميرا هذه شغل هايله ما عندي ما نقول فيها. صورت بها بوندون 3 زون زعما جامي دارت لي بروبليم. حاجه ماشي مليحه فيها سوكو ما فيهاش فولو فوكس يسمى اشاك فوا باش تفوكسي لازم لك تبقى معبز على القفله. ماشي كيما الكاميرات الجدد زعما اللي تشعلها وهي تقعد تتبع فيك تفوكسي فيك شغل اوتوماتيكمون. والكاميرا الثالثه اللي هي سوني A6000 مع انني انا من ننصحش بزاف بهذوما سوني وباناسونيك ماشي باسكو ماشي مليح بصح باسكو لوبجيكتيف تاعهم قليل بزاف. دوكا كاباب تشري سوني A6000 ومن بعد باش زعما تحب تطلع في لوبجيكتيف ولا تلقى روحك ما كاش لوبجيكتيف تاعها ولا لقيتو تلقاه ثاني كغالي. بون لا دوزيام شوج اللي لازم تشريها هي لوبجيكتيف باسكو ما تقدرش تصور بالكاميرا بلا اوبجيكتيف. واش من لوبجيكتيف لازم تجيبو؟ لازم لوبجيكتيف هذا يكون في الفيديو تسحق لوبجيكتيف يكون يفتح مليح. كي تروح لوبجيكتيف تقرا هكا في وجهو تلقى زعما الفوكال لينث تاعو مثلا 50 ملم وتلقى واحد زوج نقطات وتلقى واحد النمرو. هذاك النمرو لازم يكون 2.8 ولا هبط 2.8 وهبط. هذو ما يعطوا لهم فاست لينس. انا بالنسبه لي زعما ارخص او افضل اوبجيكتيف تقدر تبدا به هو ال 50 ملم 1.8
يعيطوا له ذا بلاستيك فانتاستيك، ويعيطوا له ثانيك نيفتي 50. انا هذا الاوبجيكتيف هو اول اوبجيكتيف شريته بعد ال 1855 ومازال لحد الان مازال عندي، وديجا كيما دوكا راني نصور به. في الاوبجيكتيف 50 ملم هذا كاين 3 فيرسيون. كاين لا فيرسيون اللي فيها موتور دي سي، والموتور هذا يدير الصون بزاف، يسمى في الفيديو تسمع زيت هكايا، ماهوش مليح للفيديو. كاين ثانيك يو اس ام جاي شويه سيلونسيو بصح يدير الصون كومام. ولا فيرسيون اللي ننصحكم بها هي الموتور اس تي ام، تلقاه مكتوب هكا في الاوبجيكتيف مكتوب او اف اس تي ام. هذا هو الموتور زعما شباب كامل، باسكو سيلونسيو زعما كي تكون تفوكسي في الفيديو ما يديرلكش الصون بزاف، ويسوى 1,800,000 هكاك. مي اذا كان ما عندكمش الدراهم تقدروا تشريو لا فيرسيون دي سي اللي تدير 1,200,000، ودي فوا تلقاه 900,000 كي يكون زعما خادم شويه. بون دوكا نفهمكم علاش لازم تشري البودي وحده والاوبجيكتيف وحده. كي تشري لاباري فوتو بالاوبجيكتيف تاعها جينيرالمون يعطوك اوبجيكتيف 1855. هذاك 1855 يفتح 3.5 يديكو ما يدخلش بزاف الضوء، سما كي تكون تصور به في كاش صاله ميم زعما الصاله يكون فيها ضوء اكسيتيرا، الفيديو يخرج لك عيان وما تقدرش تستعمل الفيديو هذاك زعما في كاش خدمه بروفيسيونيل. دوكو لازمت لك تشري البواتي تشريه وحده، وجينيرالمون كي يكون البواتي وحده يكون رخيص على كي واش يكون بالاوبجيكتيف، وتزيد تشري الاوبجيكتيف اللي تحبوا نتايا. بون انا نصحتكم بال 50 ملم، بصح تقدر تشري دي زوبجيكتيف واحد اخرين اذا زعما كانوا عندك دراهم. كيما دوكا راهي عندك بواتي والاوبجيكتيف تاعو، دوكا تقدر تصور خاصتك حاجه برك اللي هي الكارت ميموار. الكارت ميموار في الفيديو ماشي كما لا فوتوغرافي. الكارت ميموار لازم تكون على الاقل كلاس 10 مكتوب فيها كلاس 10 يو اتش اس 1، مكتوب فيها كلاس 10 وفيها او ومكتوب فيها 1. هذه لا كارت ميموار فيها لا فيتيس تاعها 80 ميجا بت بير سكند اللي توالم باش تصور بها فول اتش دي اليز. وثانيك كي تشري كارت ميموار ما تشريش هذوك لي مارك شينواز كيما بي جي اي ولا مانيش عارف عفسها هكا. دائما اشري ماركه، باسكو جينيرالمون لي كارت ميموار شينواز تشريها ب 80,000. سي فري تشريها رخيصه شويه على الكارت ميموار ماركه، بصح تضرب بها شهر ولا ومن بعد تنحرق لك. دونك انا ننصحكم تشريو لي كارت ميموار دو مارك كيما باغ اكزومبل نيكسار ولا سانديس. لا كاتريام شوز اللي تسحقها باش تبدا الفيديو هي لازمت لك تريبود. ما تقدرش تصور فيديو بلا تريبود، تقدر تصوره هكا هاند هيلد بصح يخرج لك شيكي فيه الاهتزازات بزاف. دونك لو ميور تريبود اللي تقدر تشريه واش لازم يكون فيه؟ لازم يكون فيه بول هيد، ما لازمش يكون فيه لي زاكس هذوكا، باسكو هذوك لي زاكس شغل اللي مرضوك باش تخدم بهم ما تقدرش تخدم بهم. لازم يكون فيه بول هيد تحلو تريقلي الكاميرا تاعك وتعاود تسكرو. لازم يكون ميتاليك شغل مخدوم حديد ولا الومنيوم، باسكو هذوك لي تريبود تاع بلاستيك صح تشريه شويه رخيص من بعد يتكسر لك. حاجه مليحه في التريبود تقدر تكون بصح ماهيش شرط، يقدر يكون فيه اوبسيون تاع مونوبود ديطاشي زعما ديطاشي وحده من رجليه وتدير بها تمونطي فيها البول هيد وتولي لك مونوبود. هذا المونوبود سما تسحقه بزاف باش تخدم ترافل شوتس، ولا ثاني تسحقو كي تكون زعما في كاش عرس ولا والحاله تكون ضيقه ما تقدرش زعما دير تريبود هكا كبير تحطو، دونك تستعمل المونوبود باش تابيليزي الفيديو تاعك. جينيرالمون لي تريبود هذوما الملاح كامل يديروا 1,600,000 1,800,000 سا ديبون بلاصه اللي راك فيها. واخر حاجه اللي بزاف الغاشي ينساوها في الفيديو ايديتينغ، لازم يكون عندك بي سي شباب، لازم مينيموم يكون فيه 8 جيجا دو رام و 2 جيجا في لا كارت جرافيك. باسكو كي تكمل ما تصور لي فيديو بيان سور لازمت لك تيديتيهم، لازمت لك تمونطيهم اكسيتيرا، وباش تمونطيهم لازمت لك بي سي شباب باش تخدمهم. تقدروا تبداو بي سي عيان بصح مع الوقت تعرفوا باللي دي فوا زعما تكون تمونطي في الفيديو زعما ساعه وانت تخدم بعد يبلوكي لك. وكاينه حاجه اخيره اللي تقدر تزيدها للمعدات تاعك اللي هي زعما ماشي شرط، بصح اذا كانوا لي فيديو تاعك فيهم بزاف الصون وفيهم بزاف الديالوج فيهم الهضره بزاف، تقدر تشري ميكروفون اكسترن، باسكو الميكروفون اللي يجي في الكاميرا دوريجين ما الكاليتي تاعو شويه عيانه، ماهوش فريمون زعما بروفيشنال جريد. دونك اذا كان الفيديو تاعك فيه بزاف ديالوج دو بريفيرونس تشري ميكروفون
انا الميكروفون اللي راه عندي دوكا راني نخدم به واللي ننصحكم به هو رود فيديو مايكرو. يدير 1,100,000 هكاك، وزعما ماهوش افضل ميكروفون في العالم، بصح نقدر نقول لكم باللي كي تشريو هذا الميكروفون تكومباريوه مع الميكروفون تاع رود فيديو مايك برو اللي يدير 3 ملاين، زعما الكاليتي ما تلقاش زعما كاليتي كبيره. غير رود فيديو مايك برو تلقاه ينقص النويز اكثر، تلقاه تقدر تزيدو في الفوليوم اكسيتيرا. مي جينيرالمون ميكروفون هو ميكروفون، على بها انا شريت رود فيديو مايكرو. وثاني رود فيديو مايكرو جاي صغير، تقدر زعما تحطه في الكرطاب وتديه معك، ماشي كيما رود فيديو مايك برو اللي جاي شغل طويل بزاف وزعما باش لازم لك دير له بلاصه في الكرطاب. دوكا مع التالي تبقى حكايه الدراهم. دوكا وهاب تقول لي لازمت لي بودي واوبجيكتيف وكارت ميموار وتريبي وبي سي وميكروفون. هذوما راهم يطلعوا لك في نقولوا 10 ملايين. 10 ملايين باش تشري الماتيريال باش شغل باش تبدا سوا في التصوير. تقول لي هذوما دراهم بزاف. انا نقول لك باللي زعما الدومين هذا كيما كاع لي دومين. باغ اكزومبل النجار لازمت له يشري دوزان، يشري الماشينه هذيك اللي تخصص الحطاب، يشري المنشار لاسي سيركولار اكسيتيرا. سما نيمبورت كال دومين فيه الدوزان، وهذوما الدوزان شغل انفستيسمون، شغل ماكش تلوح في دراهمك. مام الا زعما درت في حالك وزعما حبيت تبدل ولا ما خلاص راك حاب تبيع الدوزان، تبيعهم بالسومه. سيرتو لي زوبجيكتيف، لي زوبجيكتيف جينيرالمون زعما كيما تشريه كيما تبيعو، ما ينقصش في السومه. دونك انا بور موا سي ان بون انفستيسمون. وكي تخدم بهم بروفيسيونيلمون دير في بالك باللي زعما تخدم نهارين ولا زعما تخدم اون فوا دو فوا تقدر تدخل زعما تدخل حقهم، زعما تجيب حقهم بالاكسبرتيز تاعك بيان سور. باسكو التصوير السينمائي ما فيهش برك الماتيريال، فيه الماتيريال ولا ماتير غريز، انت واش تعرف. دونك هذه هي خوتي. جيسبر اللي راه حاب يشري كاميرا ولا راه حاب يبدا في المجال هذايا راني عطيته فكره. انا هضرت على التجربه تاعي الشخصيه، بديت بالتليفون ومن بعد شريت دي اس ال ار، وبعد بديت نشري في الماتيريال. اشاك فوا نسحق حاجه نشري الماتيريال. صح بالنسبه لهذوك اللي راهم ديجا سير باللي انتريسي في هذا الدومين، هذو هما المعدات اللي تسحقهم باش تبدا سوا الفيديو. اذا عجبك هذا الفيديو دير لي لايك، واذا ما عجبكش قول لي علاش في التعليقات، هكا باش نحسن المستوى تاعي في الالقاء. وما تنساش تابوني في لاشين تاعي وتاكتيفي لي نوتيفيكاسيون هكذا باش تلحقك الحلقه الجايه. في الحلقه القادمه ان شاء الله راح نحكي على اساسيات التصوير الفوتوغرافي وعلى مثلث التعريض اللي هو ذا اكسبوجر تراينجل، هكذا تكون عندكم الفكره باش الكاميرا كيفاش تتمشى. اللي عنده سؤال يخليه لي في التعليقات وراح نجاوب عليه في اقرب وقت ممكن. وكتهلاو في رواحكم ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.